حبيت نشري un salon للدار، قلت له نحيوا لي من la prime signature كدايا، كانت صغيرة la prime signature. كي رحت جبت هذاك الصالون نهار كدا، قال لي هذاك لا من عندي cadeau كدا، صار بزاف ولقيته في عفايس بزاف. انا مور ما رحت من JSK تما، حاجة اللي قعدت لي مور الموت تاع بابا الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحمه. لقيته جا في الدار تماك، vraiment il m'a كبر في عندك. Non، parce que انا كنت رحت من JSK. صحيت. كانوا شوية العلاقة شغل موح شريف زعف كي رحت من JSK. Mais لقيته في الدار جا وحده، comme انخلعت. Ça fait plaisir. تما c'est امور هادو. علاقة كبيرة اثروا فيك. Bien sûr، انا قعدت معاه 8 سنين، شغل كان يحبني بزاف، من الاخر كان يحبني بزاف parce que c'est le rendement، le respect كدا، الحمد لله. صرت اترك علاش كل قلت لك مره، بكل صراحة فاروق، صرت اترك في كل مرة عندما تتحدث عن هذا الشخص. جبده لي انت. معليش. Non. يعني يبقى شخصيه كبيرة في تاريخ كره القدم الجزائرية بكل صراحه. Tout à fait normal، قلت لك انا واحد نعيش معاه بزاف ذكريات. Tout à fait، tout à fait، tout à fait، الله وكنت يرحمه. نتمنى بالك نولي نخدم معاه ولا، الحمد لله.